بعد إحكام سيطرتها على اقتصاد القدس ومحاصرة المدينة وعزلها عن امتدادها الفلسطيني، تدفع منظومة الاحتلال بالمقدسيين للعمل في السوق الإسرائيلية ليكونوا بمثابة أيد عاملة رخيصة، خاصة في قطاعي المطاعم والفندقة، وليدفع بعجلة الاقتصاد الإسرائيلية فيمسوا عاملين فيها ومستهلكين لها. التفاصيل في تقرير الزميلة راما يوسف. سوق العمل الإسرائيلية صارت وجهة العمال المقدسيين مع استمرار تردي الأوضاع الاقتصادية في المدينة. هذا ما يستدل عليه من معطيات دراسة حديثة أكدت أن أكثر من نصف العمال من القدس الشرقية يعملون لدى مشغلين يهود، وأولئك يفضلونهم عن غيرهم بسبب أجرهم المنخفض وإمكانية تشغيلهم لساعات عمل طويلة. المشغلين العرب دائما في عندهم محاولة في القضاء على أي امتيازات أو أي حقوق للعامل اللي بيشتغل عندهم، سواء بدفع الأجور اللي هي الحد الأدنى اليوم في دولة الاحتلال وصلت 28 شيكل و90 أجورة تقريبا. المشغل العربي مش مستعد يدفع أكثر من 12 شيكل في أحسن الحالات. ثاني شيء في مدينة القدس بالتحديد قلة الفرص الموجودة. يعني شو الفرص اللي احنا بنحكي عنها كمشغلين عرب؟ إما محلات تجارية هي غير قادرة لإعانة نفسها، أو إنها هي مصالح زي مصانع زي أي شيء ثاني موجودة في مستوطنات في مدينة القدس. يتبين من المعطيات أيضا أن معظم العمال العرب في القدس الغربية هم مقدسيون من الشطر العربي للمدينة، ويعملون في ظروف قاسية ويتلقون أجورا قليلة مقارنة مع نظرائهم اليهود، ويعمل معظمهم في مجالات البناء والمواصلات والمحال التجارية ومجالي المطاعم والفندقة. في أشياء كثيرة، مثلا عندك حقوقك كاملات، لك حتى تأمين وطني، تأمين شامل، تأمينك في شغلك، بصير معك لا سمح الله أي شيء بصير معك، إنه في لك تأمين، مستشفيات مأمن، مصاري مأمن، إنه بيشتغلوا في عندهم قوانين في كل شيء، مثلا ساعات ماكسيموم لحد أدنى، يعني إنه 8 ساعات. ما حاولتش أدور صراحة، يعني إنه بنسمع إنه مش رح تلاقي هالشغل عند العرب ولا إنه هالمصاري ولا إنه هالشيء، بس عشان هيك يعني ما بنقربش على غاد أصلا. ويعيش قرابة 82% من المقدسيين تحت خط الفقر، فيما تزيد نسبة البطالة بينهم عن 20% نتيجة سياسة الإفقار التي تمارسها سلطات الاحتلال بحقهم. لا يمكن إخفاء المظاهر الاستعمارية فيما يخص علاقات العمل بين اليهود والفلسطينيين، فبعد الاستيلاء على الأرض وإضعاف الاقتصاد العربي يتحول المقدسيون إلى أيد عاملة رخيصة في خدمة اقتصاد مهيمن، ليسمى الأمر دعائيا اندماج في الاقتصاد الإسرائيلي. لبرنامج القدس راما يوسف، قناة الغد، القدس المحتلة. الأستاذ أحمد الأسمر، باحث في معهد القدس لبحث السياسات، أهلا بك. أهلا بك. في البداية حدثنا عن موضوع البحث حول العمل، سوق العمل الإسرائيلية وانخراط المقدسيين في هذا السوق. حدثنا أكثر عن نسب انخراطهم وأيضا أهم القطاعات الاقتصادية التي يعملون بها. أول شيء يعني البحث بيتكلم عن قديش المقدسيين بيتجهوا لسوق العمل، قديش هذا اللقاء الموجود بين عرب ويهود في منطقة خاصة غرب القدس شو بنشأ منه. احنا حاولنا تقريبا من قبل سنتين، أكثر من سنتين بلشنا نشتغل على البحث، وحاولنا نحيطه بعدة مجالات، هي المجالات النفسية، المادية من ناحية معاشات أو رواتب للي بيشتغلوا في غرب القدس، من ناحية علاقات اجتماعية، هل هذا الإشي بيطور، هل هذا الإشي بيقدم برجع، وتأثيره طبعا على الصراع الفلسطيني الإسرائيلي. من ناحية نسبة، فإحنا اليوم نسبة العمال الفلسطينيين اللي بيشتغلوا في غرب القدس تقريبا النصف، يعني نصف العمال الموجودين أو القوة العاملة الموجودة في شرق القدس هي بتتجه لغرب القدس تقريبا كل يوم صباحا. أنت عم تحكي على تقريبا 35,000 عامل عربي فلسطيني اللي بيتجه لمنطقة غرب القدس، وبتركز أعمالهم أكثر شيء في قطاع البناء، وطبعا في قطاع في قطاع أيضا الخدماتي اللي هو ممكن في المواصلات، أيضا في النظافة،
وفي الأعمال الأخرى طبعا زي الأوتيلات والفنادق. طبعا بالإضافة لشغلهم خمس القوة العاملة في غرب القدس تعمل في قطاع الصحة كخاصة ممرضين وأطباء. برأيك ما أهم ربما وجهات النظر أو حتى وجهات التمييز التي يخضعون لها العمال العرب مقارنة بنظرائهم اليهود في نفس بيئة العمل؟ اطلعي يعني اللقاء بين العرب واليهود بيؤدي لعدة تفاعلات اللي بتخلي شعور بغالبية خلينا نحكي العمال العرب هذا اللي لقيناه انهم بيشوفوا انه شعور في الاحباط، شعور في التمييز. لكن كل ما السلم الوظيفي ارتفع للعامل او الموظف العربي الفلسطيني فنسبة الاحباط هي بتقل، لانه هو بيشوف انه هو بصير متساوي او تقريبا متساوي مع نظيره اليهودي. فطبعا هون كمان بيختلف، فممكن اذا انا بشتغل في قطاع الصحي كممرض او طبيب ونظيري اليهودي هو ايضا بيشتغل كممرض وطبيب، فهذا بقل الشعور بالاحباط. بينما اني انا اكون اشتغل في البناء وانا فقط عامل بالبناء وعندي متعهد يهودي اسرائيلي، فهذا بزيد من نسبه الاحباط وبشوف انه ما عندي مجال للتقدم في مجال عملي. ومن ناحية أجور العمل وأيضا المعاشات التي يتقاضاها المقدسيين مقارنة بما يتقاضوه اليهود في سوق العمل ذاتها؟ كمعاشات في فعليا تمييز. فنسبة الدخل تقريبا للإسرائيلي هي تقارب 6500 شيكل معدل، عم بحكي في القدس، بينما الفلسطيني ما يقارب 4500 شيكل شهريا. في النهاية وكملخص لهذا البحث، ما هي أهم الأسباب التي تدعو المقدسيين أو تجعلهم ينخرطون في بيئة وسوق العمل الإسرائيلية أكثر من سوق العمل الفلسطينية؟ أول شيء اليوم الفلسطيني المقدسي هو محاط بعدة عوامل. أول عامل اللي هو عامل فيزيائي اللي هو المحاط فيه اللي هو الجدار منع من الفلسطيني يتواصل مع العمق في أرجاء الضفة اللي كان قائم قبل سنوات 2000. هذا الشيء دفعه أنه يتوجه لسوق العمل الإسرائيلي، دفع خاصة الشباب. إن نحكي على أغلبية اللي بتوجه لسوق العمل الإسرائيلي هم من الشباب العربي اللي بتوجه، لأنه أصلا ما في بديل. فالشاب ما في مجال، لأنه عم تحكي على نسبة فقر فوق 80%. فالتعليم في الجامعات بعد الانتهاء من المدرسة أو من الثانوية هو جدا قليل باتجاه خاصة الشباب، بينما البنات أو النساء بتوجهوا أكثر للتعليم الأكاديمي والجامعي. فالشاب لأنه كمان بده يحاول يوفر لنفسه المسكن والمأكل، فهو بيضطر يتوجه لسوق العمل الإسرائيلي. وطبعا أحيانا احنا بنشوف كمان إضافة لقلة قضية المسكن، فقلة المسكن وقلة البناء في القدس بتدفع الشباب إنه كمان بده يشتغل سنوات قبل وما بده، هو بيشوف تضييع الوقت في التعليم. الباحث أحمد الأسمر، شكرا جزيلا لك.